السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ فيديو النهارده بقى بالنسبه لي كان تدبيسه. جايبين لي سمك وعايزين نشويه. طبعا انا عمري ما شويت السمك قبل كده، بعرف بتشوى ازاي بس ما جربتش. فكان بالنسبه لي بقى ايه، مش عارفه هعمله ازاي، وخصوصا انه كان حجمه كبير. فقررت بقى ان انا افتكس فيها، يعني مش معنى ان انا مش بعرف اشويه ان انا مش هعمل حاجه كويس. فقلت بقى ما افتح بطنه واحط فيه، اتبلها يعني وانضفها كويس، واحط فيها حشوه وتتبيله برضو عشان تديله طعم مميز. فدلوقتي بقى ابتديت ان انا افتح بط السمكة. طبعا برضو كنت متغلبة مش عارفة هفتحها ازاي. شوية حاولت بالسكينة، وبعد كده قمت جايبة المقص بقى علشان ابتدي افتحها تتفتح حلو، لان هي مرضاش تتفتح معايا بالسكينة. اهو دلوقتي جبت المقص بقى وهبتدي افتحها عشان انضف بطنها حلو، وبعد كده احط فيها التتبيلة اللي انا هعملها معاكم. بس اهم حاجة ان هو في النهاية طلع طعمه حلو وعجبهم. بس مش مهم بقى شوية التغليبات اللي حصلت معايا لما عملته يعني، بس الحمد لله جت سليم. حبيت اصور الفيديو. كتير ممكن يقول عليه ان هو فيديو تافه او ملوش لازمه، بس انا حسيتها مغامره بالنسبه لي. طبعا دي حاجه اول مره اعملها، فحبيت ان انا اوثق اللحظه دي. وخصوصا ان انا كنت في الاول اصلا انا بخاف من السمك ومش بحبه، بخاف منه. فانا اصلا ماسكاه وانا حاسه ان انا بعمل حاجه غريبه كده، انا بعمل ايه؟ تحسوني كده وانا شغاله كاني بعمل عمليه جراحيه، حاسه نفسي بعمل حاجه غريبه كده. رجعتني كده لايام الكليه وايام السكاشن لما كنا بنطلع نشرح السمكه ونبتدي نحدد نوعها ونطلع اعضائها. لا بجد فكرتني بايام فظيعه. بغض النظر بقى عن محتوى الفيديو وان للهزار بس بجد طلعت الطريقه دي حلوه قوي لما نيجي نعمل السمك. طبعا هي مش شبيهه للسنجاري، السنجاري حاجه وهي حاجه تانية. بس بجد يعني ايه، لو بطنه بقى مره او فيها اي حاجه، لا دي بقى بتعالج كل حاجه وبتخلي طعمه حلو. وخصوصا في السمك الكبير اللي بالحجم ده، لان السمكه فعلا كان حجمها الكبير. الحمد لله تم تنظيف المرحوم على خير. هكمل بقى بقيه السمك بنفس الطريقه، وهرجع لكم تاني. طبعا اخد وقت كتير، قعدوا يقولوا لي ما كانوش شويه سمك هيتشووا وكل حاجه، بس المهم انها تمت على خير. يعني انا نضفتهم وغسلتهم كويس جدا بالميه. اهم حاجه احاول بقى اسيبهم يصفوا الميه بتاعتهم كده، احطهم على بطنهم. وهنبتدي نجهز مع بعض بقى التتبيله اللي انا عملتها في النص. التتبيلة بقى عندي عبارة عن طماطم وخضرة وجزر وفلفل وتوم وليمون. وكمان هحط عليها حبة كمون عشان يديها ريحة. همزج بقى الكلام ده كله مع بعضه كده وهخلطه سوا، وهعصر عليه الليمون وابتدي احشي بيه بطن السمك. تحسوني بعمل سلطة كده في الموضوع، بس المهم يعني ادى طعم حلو جدا للسمك وادته ريحة حلوة كمان. طبعا انا كنت سايبه السمك على بطنه علشان يصفي كل الميه، كنت غسلاه بضمير يعني. هبتدي بقى ان انا اوزع التتبيله عندي على السمك كله. برضو علشان انا خايفه ان حجم السمك كبير، ممكن كمان التصوير ظالم حجمه، بجد كان حجمه كبير خالص. انا خايفه لما يستويش منه، فعملت فتحات كده. وحطيت فيها برضو التتبيله بتاعتي عشان تديها طعم وريحه. وفي نفس الوقت برضو عشان ابقى متاكده ان السمك اتشوى، لان طبعا انا اول مره اشوي، فمش اول مره اشوي السمك بالحجم ده. فهو دي كانت اكتر حاجه قلقاني يعني. نيجي بقى لأهم خطوة، ان انا هبتدي ان انا اغلف السمك كله بالردة عشان يتشوى. طبعا طالما هو سمك مشوي لازم يتحط عليه ردة زي المقلي، لازم يتعمل بالدقيق وكده. المهم انا بعد ما خلصت السمك كله ورشيته بالردة، هبتدي بقى ان انا اشويه. المغامرة الكبيرة بقى هدخله في الفرن. هنا كده جهزت الفرن وولعته. اهم حاجة يكون الفرن حامي جدا. ماما قالت لي لازم تبقى الصاجة حامية كده عشان اول ما السمك يدخل كده يتشوى على طول وياخد اللون بتاعه ده. فاهم حاجه سبت الفرن كده يسخن والنار عاليه عليه خالص من تحت. ابتدي بقى احط السمك فيه،
واسيبه لحد ما ياخد لون من تحت واقلبه على الوش التاني، وهكذا بقى لحد ما يستوي خالص. لا بس بجد كنت مبسوطة كده وانا قاعدة بشويه، هي تحسها مغامرة غريبة كده، بس كانت يعني الحمد لله تجربة ناجحة. وهكذا بقى اهو بدأ ياخد لون اهوت، قلبته على الناحية التانية، وهكذا بقى افضل اقلب فيه واعمل فيه لحد ما يستوي خالص. شايفين شكل السمك حلو ازاي، والتتبيلة كده لونها حلو كده، وتحسوا بحاجة مميزة كده، اكل مطاعم والله. اخسر في البلد دي. المهم بعد ما السمكة استوت كده واتشوت معايا، هبتدي بقى احط عليها التتبيلة. برش عليها كمون وليمون، ما بحبش احط عليها الشرشة والمية والكلام ده اهم حاجة. بس بعد ما رشيت عليها كمون وليمون وحطيت عليها الديكوريشن شكلها يفتح النفس اهوت. الحمد لله خلصت اليوم على خير وخلصت المغامرة. بس وده كان فيديو النهاردة، اتمنى يكون عجبكم. وبرضو يعني تتبيلة السمك حاجة مفيدة مش اي كلام. انتظروني فيديو جديد ان شاء الله.